ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فقد قال الله تعالى في كلامه المجيد وفرقانه الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة أشهر ذلك الدين القيم لا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم صوموا عاشوراء وخالفوا فيه اليهود وصوموا وقلبه يوما وبعده يوما أو كما قال عليه الصلاة والسلام. بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله لا إله إلا الله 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 ماذا غير الله غير غير الله ماذا غير الله غير غير الله مولا سجدا قاري أكرم مولا سجدا قاري أكرم ولا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. معظم المحترم حضرات المصليات الكرام طالبات علوم النبوة بابن منطقة من مناطق عظام بلدان الإسلام دين يرضي الإسلام ويرضي شرط الإسلام له الله سبحانه وتعالى الله رب كريم الغربان العالم الشكور الفجور
যে আল্লাহ পাক আপনাদের আমাদের পবিত্র এই মুহররম মাসের প্রথম জুমায়